السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنتحدث عما قاله عبد الكريم بشأن طفولته وذكراه في طفولته. ونبدأ في الصفحة 54 حيث يبدأ عبد الكريم حديثه بقوله بسم الله الرحمن الرحيم، وهو ما نعرفه بالبسملة. وكثير ما يبدأ الأشخاص في الوطن العربي خاصة المسلمون منهم بقولهم بسم الله الرحمن الرحيم، فهو افتتاح للكلام. وأحيانا يختتمون كلامهم بالحمد لله رب العالمين أو الحمد، فيبدأون بالبسملة وينتهون بالحمد. هذه لفتة ثقافية عن المجتمعات العربية وخاصة المسلمون منهم. بعد ذلك ننتقل إلى السطر الثالث حيث يقول عبد الكريم الطفولة لكل إنسان هي الفترة السعيدة التي ليس فيها حساب ولا عقاب. ويستخدم كلمتين هنا تعتبر هاتين الكلمتين مصطلح. نستخدم هاتين الكلمتين معا كثيرا، حساب وعقاب. تقول مثلا أن الفساد قد انتشر في هذا البلد بلا حساب ولا عقاب، أي أنه ليس هناك مساءلة، ليس هناك عقاب. تقول ليس هناك حساب ولا عقاب. الفترة السعيدة التي ليس فيها حساب ولا عقاب أي ليس فيها مسؤولية. وغالبا ما نستخدم هاتين الكلمتين معا. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الرابع. يقول عبد الكريم هناك بعض المواقف التي لا يمكن أن تمحى من ذاكرة الإنسان مهما بلغ من العمر. وهنا يستخدم عبد الكريم اسم الشرط مهما، وهذه الكلمة نستخدمها مع فعلين يعتمد أحدهما على الآخر. تقول مثلا أنا لن أغضب مهما فعلت، فأنت تفعل ما تفعل ولكني لن أغضب. أنا لن أغضب مهما فعلت. هو لن يستمع إلى النصيحة مهما حاولت، وهكذا. أحيانا نستخدم أحد الفعلين في النفي، كما رأيت هو لن يستمع إلى النصيحة مهما حاولت، فأنت تحاول وتحاول وتحاول ولكنه لن يستفيد من نصيحتك، لن يستمع إلى نصيحتك. كما يقول عبد الكريم هنا هي بعض المواقف التي لا يمكن أن تمحى من ذاكرة الإنسان مهما بلغ من العمر، أي أيا ما كان عمره. بعد ذلك ننتقل إلى السطر السادس، وهنا نرى زلة من زلات اللهجة. أثناء حديثه يقول عبد الكريم تعودنا وإحنا أطفال صغار. وكما تعلم إحنا هي من اللهجة العامية، سواء في العامية اليمنية أو في العامية المصرية، ولكن الصحيح كما تعرف في اللغة العربية الفصحى أن تقول ونحن تعودنا ونحن أطفال صغار. بعد ذلك في السطر التاسع يقول عبد الكريم وكنا نجري وراءه من شارع إلى شارع حتى خرج إلى خارج المدينة. وهنا يستخدم عبد الكريم من شارع إلى شارع حتى خرج إلى خارج المدينة، وهذا يعني أنهم قد دخلوا في شوارع كثيرة. وعند استخدام هذه الصيغة من مكان ما إلى مكان ما قد تعني هذه التكرار، خاصة إذا لحقتها بحتى، فتكون الصيغة من إلى حتى، من شارع إلى شارع حتى خرج إلى خارج المدينة، أي أنهم ذهبوا في ربما أكثر من 5 شوارع أو 6 شوارع وليس شارعين فقط. يمكنك أن تقول مثلا انتقلت من بلد عربي إلى بلد عربي حتى أتقنت اللغة العربية. وهذا يعني أنك لم تسافر بلدين فقط، بل أنت سافرت بلدان كثيرة حتى تعلمت اللغة العربية. من إلى حتى. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12 حيث يقول عبد الكريم حيث أن الناس تعودوا في صلاة الظهر أن يتم أداء الصلاة ويعود جميع الأبناء إلى بيوتهم لتناول الغداء.
يقول عبد الكريم هنا: تعودوا في صلاة الظهر أن يتم أداء الصلاة، ومع الفعل تعود تستخدم أن، فتقول مثلا: أنا تعودت أن أقول الخير، أو أنا تعودت أن أساعد أصدقائي، وهكذا. فتستخدم أن مع الفعل تعود. كما يمكنك كذلك أن تستخدم على. تعودت على فعل شيء ما، أنا تعودت على فعل الخير. وكما ترى هنا أستخدم المصدر بعد على. تعودت على فعل الخير، تعودت أن أفعل الخير، كلاهما صحيح. تعودت أن أساعد أصدقائي، أو تعودت على مساعدة أصدقائي. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20، وفي هذا السطر يقول عبد الكريم: وحاولت أختي الكبرى أن تقف معي فنزلت إلى الباب وفتحت لي الباب. وكما ترى هنا كلمة أو فعل يقف أو تقف معي بمعنى المساعدة، أي حاولت أخته الكبرى أن تساعده فنزلت إلى الباب. ويمكنك أن تقول يقف فلان مع فلان بمعنى يساعده. فيمكنك أن تقول: أنا أقف مع أصدقائي عند الضيق، أو أنا أقف بجانب أصدقائي عند الضيق. يمكنك أن تقول يقف مع أو يقف بجانب بمعنى يساعد. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 23، حيث يقول عبد الكريم: ضربتني والدتي لتأخري بالرغم أنها قد عاقبتني بعدم فتح الباب لأنها أيضا قامت بضربي. وهنا يستخدم عبد الكريم كلمة بالرغم أن. وبالرغم أن هي كلمة يمكنك أن تستخدمها للربط بين فعلين أحدهما يناقض الآخر منطقيا، أحدهما يناقض الآخر منطقيا. يمكنك أن تقول مثلا: أنا أعطيته المال بالرغم أنه لا يحتاجه، فهو لا يحتاج المال ولكني أعطيته المال على أي حال. وهذا إعطاء المال له بالرغم أنه لا يحتاجه يتناقض منطقيا معه، ولكنني قد فعلته. كما يقول عبد الكريم هنا: هي ضربته بالرغم أنها قد عاقبته في البداية. يمكنك كذلك أن تقول على الرغم من بدلا من بالرغم، يمكنك أن تقول على الرغم من. فيمكنك أن تقول هنا: ضربتني والدتي لتأخري على الرغم من أنها قد عاقبتني بعدم فتح الباب لأنها أيضا قامت بضربي. يمكنك أن تقول: أنا أعطيته المال على الرغم من أنه لا يحتاجه، بالرغم أن أو على الرغم من أن، كلاهما صحيح. وأخيرا ننتقل إلى السطر 27، حيث يقول عبد الكريم: بحيث أنني لا يمكن أن أغيب على المنزل في هذه الأوقات، وشكرا. يستخدم عبد الكريم هنا صيغة لا يمكن أن، ويمكنك أن تستخدم صيغة لا يمكن لشيء ما أن يحدث للقول بأنه يستحيل أن يحدث. فيمكنك أن تقول مثلا: لا يمكنك أن تدخل بغير تصريح، لا يمكنك أن تسافر بغير تأشيرة، وهكذا. وعند استخدام لا يمكنك أن تستخدم المصدر المؤول أو المصدر الصريح، كلاهما صحيح. فيمكنك أن تقول: لا يمكنك أن تسافر بغير تأشيرة، أو لا يمكنك السفر بغير تأشيرة، كلاهما صحيح. فيمكنك أن تستخدم لا يمكن مع المصدر المؤول أو المصدر الصريح، كلاهما صحيح. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قاله عبد الكريم بشأن طفولته، ومن التعليق على هذه القصة الطريفة التي قد استمتعت بها شخصيا. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، وألقاكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.